اليوم جبت لكم لا روسيت تاع تشارك العريان. فوالا جا بنين وجا فريمون مبسس. ان شاء الله تعجبكم لا روسيت تاعي. فوالا من داخل فريمون طري. السلام عليكم. فوالا نكملوا مع وصفات تاع مع الحلوه تاع العيد. الوغ اليوم جبت لكم تشارك العريان. بوغ هاد لا روسيت واش نحتاجو؟ فوالا نحتاجو 3 كيسان تاع الفرينه معمرين جوسكو بو. نحتاج كاس تاع سكر غلاس موان 7 هكاك. نحتاج السمن اللي يحب يخلط سمن وزبده يكون غامولي ما يكونش مسخن، الربع هكاك تاع ما زهر. فوالا نحتاج وحده بيض لو زست دان سيترون. فوالا ونحتاج هنا اون بانسي دو سيل. انا في لي غاتو presque toujours لازم لي اون بانسي دو سيل. عندك une demi-cuillère de la levure chimique, enfin presque une cuillère, ou une cuillère de vanille, la vanille. Alors نبداو la première des choses. voilà نبدا نحط فرينه تاعي. كما نحاول voilà كان والو كان اوكي سي بيان. دوكا نحط السكر غلاس. فوالا ونزيد نحط la vanille, enfin la levure et la vanille et la pincée de sel تاعي. après نحط الحبه تاع البيض تاعي. فوالا اوكي نحط الحبه تاع البيض، نحط شويه ماء زهر والسمن لو زست تاع السيترون. فوالا دوكا الماء enfin ما زهر ماشي ماء. نسيو ندخلو العجينه. فوالا هاي العجينه تاعنا ما حاش نعجنوها صافي نطموها. فوالا بقينا نحطها في الفريجيدير باش تجيني سهله من بعد كي نبداو نخدمو. باش نروحو السمن نيتو ونحن نوجدو الحشوه تاعنا. فوالا نغرديوها في الفريجيدير واحد الساعه هكاك ابوبري بوطون نوجدو هنا الحشوه تاعي. انا نحضر الحشو تاعي. ناخذ 3 كيلات تاع اللوز. واحد فوالا زوج وهذا 3. فوالا دوكا نحط شويه فانيل اللي يحب يحط قرفه. نزيدو شويه مارغرين باش ما تيبسناش الحشوه. ونحطو كيلا سكر، enfin ماشي كيلا ميم با باسكو كنحطو كيلا يجينا شويه يعني نخافو يبسنا. الوغ ناقصه كيلا ناقصه تاع السكر. فوالا فوالا دخلت الزبده في اللوز. دوكا نسيي نحط ماء زهر بالعقل. ما نديروهاش جاريه قسما نقدروا برك نديرو الحرابش تاعنا.
شويه ما زهر. فوالا لاباط كي بردت درت هادوما لي بول تاع 30 غرام. دوكا نبداو نخدموهم. وهذا تاني درت لي بيتيت بول تاع 10 à 15 غرام. Je prends un peu de farine. Je farine mon plan de travail. Je prends la pâte نديرلها هكا بالطول شويه هكايا. après نثبتها هكا برك بيدي pour faciliter mon travail après. هكا فوالا. هذا دو بريفيرونس يكون عندكم واحد شويه صغير عليه هكذا تجيكم سهله الخدمه. انا ما عنديش. فوالا صيبه كنسقمها شويه. فوالا هكا صبتها شويه في الشطوط هادي. ابخي جو برون لوز تاعي تانك ديرو حربوش رقو شويه منه ياخد برسك الطول تاع لاباط باش يجيني بارطو اللوز هكا. ابخي نحي شويه لا فارين هكا ندور بشويه نحيها. فوالا نسي نغلق هادو. فوالا نغلقهم بيان باش ما يخرجليش ويبس لي اللوز. فوالا فوالا دوكا نخدم الحربوش تاعي بيان كوم يلفو شطوط شطوط. اوكي كوم سا. فوالا جو برون الحبه تاعي نديرها شغل بريسك ان سيركل كوم سا. فوالا بريسك ان سيركل كوم سا. نزيد معاكم وحده ومن بعد نكمل انا الخدمه تاعي. فوالا كما قلت لكم. فوالا نديروها هكا بس هكا بالطول ومن بعد نصبطو هكا هكا. ابخي ونبدا نطلقها بريفيرونس كما قلت لكم حلال صغير تستحكموا في الخدمه خير. انا من بعد نسمي شي واحد ولا باسكو هذا مقدرش تحكمي في الخدمه ديالي. فوالا نسدلها هكا بلاص سبيلات كوم سا. جو برون اللوز نديرو حربوش نديروه شويه طويل باش يشد لنا كاع نرققوه هنايا. فوالا باش يشد كاع لاباط. فوالا اخر نقلبوه هكا هكا هكايا نغلقو الشطوط. فوالا هكا تسقموهم بيان هادوما يكونوا مغلوقين ومسقمين هكا. اي فوالا هاو كيفاش يجي. فوالا الشراكه تاعنا تجي بريسك ان سيركل. انا دوكا نكمل الخدمه تاعي. انا كملت الحبات تاعي حطيتهم في الفريجيدير يبردوا باش كي نشدهم هكذا يقعدوا لي انتاكت. بلاطو دوزيام زنك حطيته في الفريجيدير يبرد. دوكا هكا بالبيض نحطوا لها شويه فاني باش ريحه البيض تروح. فوالا نشدو هكذا نحطو. انا حطيت لوز افيلي سينو حطوا لوز كونكاسي مهرمش خشين. فوالا انا درت افيلي هكذا قطعته شويه بيدي باش ما يجيوش كبار الاخر الحبات. فوالا الشرائح تاع اللوز. فوالا نحطو بارتو كوم سا باش ما يتنحناش نضغطو عليه شويه هكا
باش كيطيب ما يتنحلناش في الفوغ هكا. فوالا نحطو هنا، نزيد لكم حبه. فوالا شوف كي يكون بارد الحبه ما تبقاش هكا تلقى روحها كي نجيو نخدمو تعذبنا. باغ كونطخ كوم سا فاسيلمون نقدروا هكايا هكا. نحطو تاك في الجوانب هكا. فوالا اللي يحب يحط هنا اللوز كونكاسي مرحي خشين اونفا يحط. انا نحب اللوز اللي فيه هكذا. فوالا نزيد معكم حبه هكا. فوالا شويه بيض ابخي. فوالا نلصق اللوز. فوالا هادو لصقوه ما لصقوش. فوالا فوالا هاد الحبات تاعنا بقينا نكمل هاد الحبات كاع ومن بعد نحطو في الفوغ 180 هكاك 170 حتى 180 ونعسوه باش يطيب بيان ما يتحرقناش. اوكي كي نكمل نعاودو نرجعو. تاعنا راهو طاب مليح، خليته طاب 180 دوغري حتى طاب تري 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 بيان، ما تخلوش يتحرق. حطوه في الوسط حتى يطيب بيان من داخليته. فوالا نسيلكم حبه جا بنين وجا طري. فوالا تكسر. فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم هاد الوصفه تاع الشراك العريان، ان شاء الله تجربوها. الا عجبتكم ما تنساوش ابوني وجيم. à la prochaine fois.